السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وصفة النهاردة معاكم وصفة كرات البطاطس. بصراحة وصفة جميلة جدا، وزي ما حضراتكم شايفين في الوصفة كده ما بتفتحش خالص أثناء القلي. ممتازة جدا ما شاء الله، مقرمشة من بره طرية من جوه، حاجة كده ولا أروع ولا ألذ. تابعوا معايا الوصفة حتى النهاية وإن شاء الله هتنول إعجابكم بأمر الله. وما تنسوش اللايك والشير والاشتراك والانتساب في قناة طبخة أسماء، ونبدأ وصفتنا على بركة الله. زي ما حضراتكم شايفين أنا استخدمت 3 حبة من البطاطس، سلقاهم كويس وهرستهم بشوكة زي ما انتم شفتوا، وهستخدم معلقة كبيرة من الكزبرة وعليهم معلقة صغيرة من الكمون ومعلقة صغيرة زي ما انتم شايفين من السماق، بيديه طعم جميل جدا. واستخدمت معلقة صغيرة من الملح، مزودتش أكتر من كده. واستخدمت نص معلقه من الفلفل الاسود، بيبقى كويس كده جدا. وعليهم ربع معلقه صغيره من الشطه، دي اختياري، عايزين تزودوا اكتر من كده براحتكم خالص، بس كده كان مناسب جدا. وعليهم ربع معلقه صغيره، ايضا اقل كمان من ربع صغيره من الثوم البودره. ولو عايزين تحطوا اي بهارات انتوا حابين تحطوها براحتكم، ده بيبقى اختياري. واستخدمت كده مكعبات جبنه، اي نوع جبنه انتوا حابين تستخدموه استخدموه. انا استخدمت الجبنه بتاعتي ما كانتش مطاطيه، حابين تستخدموا جبنه شيدر براحتكم. اي نوع انتوا بتحبوه استخدموه، جبنه فيتا، النوع اللي انتوا دايما بتحبوه او تستخدموه في اكلاتكم براحتكم خالص. وممكن تستبدلوا الجبنه، ممكن تستخدموا اي حشوات اخرى زي مثلا اللي هي اللحم المفرومه او لحم الدجاج المفروم او قطع دجاج بتبقى متبله كده، بتبقى لذيذه جدا. هو العبره في الوصفه يا جماعه ازاي كرات البطاطس ما تفكش مننا في الزيت، لان طبعا معروف الناس اللي مش بتبقى متعوده على كرات البطاطس بتلاقيها تتفتح منها في الزيت، وتبدا الجبنه او الحشوه تخرج منها في الزيت اثناء القلي. طب يا ترى ازاي نتلاشى النقطه ديت؟ هتشوفوني وانا بعمل دلوقتي. انا دلوقتي بحط الجبنه واحاول بقدر المستطاع يعني الف الكوره بتاعتي كويس جدا، يعني ما خليهاش فيها فتوحات او اي حاجه زي ما انتم شايفين كده. وما يكونش في البطاطس اي نسبه سوائل، زي ما انتم شايفين ان البطاطس بسم الله ما شاء الله ما فيهاش اي حاجه، ما حطيتش عليها اي صوصات او اي حاجه تكون فيها ماده سائله. وده ايضا يعتبر احد نجاح كرات البطاطس معايا، ان هي تبقى ما فيهاش اي مواد سائله، فبالتالي انا بقدر ان انا الفها كويس زي ما انتم شايفين بمنتهى السهوله، كانها عجينه في ايدي، ما فيهاش اي حاجه، لا بتلزق ولا اي حاجه، ما شاء الله سهل تكويرها. بدخل جبنتي كويس جدا او حشوتي كويس جدا جدا، وبالتالي شايفين ما شاء الله مدى سهولتها. انا بحاول اعملها لكم بايد واحده كمان واوريها لكم مدى السهوله بتاعتها، ما شاء الله ولا قوه الا بالله. بعد ما اخلص كميه البطاطس كلها طبعا هتشوفوني بعمل الخطوات التانية اللي هي تعتبر ايضا احد اسباب نجاح كرات البطاطس. وزي ما انتم شايفين ما شاء الله ولا قوة الا بالله، بخلص الكمية كاملة اللي امامكم. يعني بصراحة ما شاء الله عملت كمية كويسة مناسبة للاسرة عندي. عايزين تزودوا الكمية براحتكم وتضاعفوا المقادير ان شاء الله، تلاقوها في منتهى الجمال. بوريكم ما شاء الله شايفين الكرات عاملة ازاي، لا مفيش اي نسبة سوائل عليها، وفي نفس الوقت متماسكة وجميلة جدا. وزي ما حضراتكم شايفين هبدأ أكون الخليط بتاعي، عبارة عن 6 معالق من الطحين وعليهم معلقة واحدة فقط من النشا. أنا في الأول خالص استخدمت 5 معالق من الطحين زي ما حضراتكم شايفين، ولكن طبعا بعد ما استخدمت المية لقيته ناقص فزودته معلقة، يبقى 6 معالق من الطحين وعليهم معلقة كبيرة من النشا. طبعا الطحين أنا نخلاه كويس جدا عشان لو في أي شوايب أو أي حاجة. زودت عليهم ربع معلقة صغيرة من الملح عشان الكفر بتاعها من بره كده يبقى طعمه يعني مملح إلى حد ما ولذيذ. وعايزه اقول لكم لو حابين تضيفوا اي بهارات ايضا حطوها، مفيش مشكله خالص، ده بيبقى على حسب الذوق. في بدايه الامر استخدمت ربع كوبايه صغيره من الميه، ميه بارده عادي مش شرط تكون سخنه ولا اي حاجه. بقلب كل مكوناتي وانا بقلبها لقيتها بدات تبقى زي كتله من العجين، مش هينفع كده، فانا حابه ان هي تكون نفس عجينه الكريب يا جماعه. فطبعا زودت زي ما انتم شايفين كمان ربع كوبايه من الميه البارده عادي، وبدات اقلب كل مكوناتي حتى اصل للقوام اللي انا عايزاه زي ما حضراتكم هتشوفوني معايا دلوقتي. طبعا اهم شيء ان انا بقلب كل المكونات كويس جدا، يعني ما يكونش فيها اي تكتلات لحد ما اوصل للقوام الجميل اللي هو زي ما انا قلت القوام اللي هو بيبقى زي الكريب بالظبط، يعني بحيث ان انا ديت العجينه اللي انا هغلف بيها الكرات بتاعتي. ما شاء الله زي ما انتم شايفين كده قوامها جميل. وزي ما انا بقول يا جماعه اهم شيء نقلبها كويس جدا علشان يبقى ما فيش فيها اي تكتلات، وطبعا تبقى ناجحه معاكي. دلوقتي هجيب البقسماط زي ما انتم شايفين، هستخدم اي كميه، الكميه المناسبه، يعني زي ما يعني حوالي كوبايه كده من كوبايات الشاي بقسماط لان الكميه بتاعتي صغيره. ببدا اجيب اول حاجه اغلف الكرات بتاعتي بالبقسماط زي ما انتم شايفين، هحطها كلها واغلفها بالبقسماط. بعد ما اخلص البقسماط بتاعتي اغلفها كده تغليف خفيف، يعني كاني بشمعها بالبقسماط في الاول خالص.
بخلص كميتي كاملة ما شاء الله ولا قوة إلا بالله، وعلى طول مباشرة برجع للخليط بتاعي بقلبه تاني مرة تانية كويس جدا، وبنزل بالكرات بتاعتي بالتدريج زي ما حضراتكم شايفينها بإيدي عادي، ممكن بالمعلقة بالشوكة لو انتم مش حابين تستخدموا ايديكم، ولكن انا استخدمت ايدي كده علشان ان انا احاول بقدر المستطاع انزل السوائل ما بينها كده، والف كل العجين بتاعي او الخليط بتاعي على الكرة بتاعتي زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله، وبنزل فيها بالبقسماط، واحاول بقدر المستطاع ان انا اغلفها كويس جدا. وطبعا في النقطه دي مهمه جدا يا جماعه، ما تحاولوش تعملوا اي تكتلات في البقسماط عشان مش يبقى طبقه على الكفر بتاع الكره بتاعتك تحس ان هي مشققه وهي مش مشققه، ده بيبقى من الكفر بتاع البقسماط لانه كان فيه تكتلات. لو حسيت ان في البقسماط بتاعتك اي تكتلات حاولي تنخليه كويس جدا، او تشيل التكتلات بايدك كده في جنب كده بتتشال بمنتهى السهوله، وتبداي تغلفي الكرات بتاعتك. لاحظتوا ان في بعض الكرات بتاعتك كان في نسبه كانها مشققه، هي مش مشققه، ولكن ده كان خطا مني ان انا ما شلتش التكتلات اللي كانت موجوده في البقسماط، فحبيت علشان كده وانا بسجل ان انا اقول لكم عليها. تمام. طبعا احنا بنبقى واحنا بنصور بنبقى مستعجلين، ولكن انا بقول لست البيت من غير ما هي بتصور ولا اي حاجه تنتبه للنقاط ديت لو انت بتعملي كرات بطاطس وعايزه تقدميها على سفرتك كده لضيوفك او لاولادك يبقى شكلها تمام وممتازه. ولكن بصفه عامه كانت الكرات ما شاء الله ناجحه. انا في البدايه استخدمت كوره واحده فقط اجربها كده يا ترى هتتفتح معايا ولا هتبقى عامله ازاي. ما شاء الله ولا قوه الا بالله، كانت جميله جدا. ملاحظين ان انا مشغله النار بتاعتي على ايه متوسطه كده، انا بحاول اوريكم النار من تحت، وفي نفس الوقت ما شاء الله الزيت بتاعي يا دوبك سخن معايا، يعني مش ان هو غلي قوي وكده يعني قادح قوي، لا، يعني درجة الحرارة بتاعته كمان كانت كويسة متوسطة حلو جدا ما شاء الله. ما بتاخدش معايا وقت، يا دوبك 5 دقايق وتلاقي الكمية كلها خلصتيها بسرعة، بسم الله ما شاء الله، والنتيجة ناجحة بنسبة 100%. وكمان الأولاد لو حابين اللي هو الجبنة المطاطية استخدموها يتبسطوا بيها. أنا الوصفة بتاعتي ما استخدمتش فيها جبنة مطاطية، ولكن بصراحة كانت الطعم كان خرافة. البطاطس كانت طعمها جميل، يعني مش محتاجة أي حشوة، كمان طعمها فقط لذيذ جدا، وشكلها كمان كان جميل ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. أعتقد إن الشكل بيتكلم عن نفسه ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. كرة ناجحة بنسبة 100%. لو حابين تجربوها هتعجبكم جدا جدا، جربوها على طريقتي بصراحة في منتهى الجمال، واستخدموا الخليط اللي أنا استخدمته. وعلى فكرة لو حابين تستخدموا في الخليط اللي انا استخدمته تحطوا بيض كقيمة غذائية عالية عادي بتبقى جميلة جدا، ولكن انا استكفيت بالخليط فقط اللي انا استخدمته اللي هو زي عجينة الكريب كده، بتبقى جميلة وككفر حلو جدا، وكمان كان طعمه جميل جدا ما شاء الله ولا قوة الا بالله. بس اهم شيء وانتوا بتعملوا الوصفة انتبهوا ان يكون البطاطس بتاعتنا ما فيش فيها اي نسبه سوائل ابدا، يعني ما تحاولوش تضيفوا عليها صوصات ولا اي حاجه وهي تطلع معاكم ناجحه بنسبه 100%. طبعا انا شايله صوت بس بسم الله ما شاء الله فعلا كانت بتقرمش من بره، الميزه اللي فيها كانت مقرمشه بالفعل من بره وطريه من جوه، طبعا عشان البطاطس طبعا زي ما انتم عارفين ما شاء الله جميله جميله. بالف عافيه علينا وعليكم، جربوها تعجبكم. وحتى لو ما استخدمتيش فيها اي حشوه بجد هتبقى روعه. المهم الطعم والرك على الطعم، والعبره ان هي ما اتفتحتش خالص في الزيت، وكمان ما شربتش معايا زيت. وطبعا عايزه اقول لكم كمان علشان تضمنوا ان هي تكون خاليه من اي نسبه زيوت، انا حطيت طبعا مناديل المطبخ كده وطلعتها عليها، ما فيش اي نسبه زيوت وما شاء الله. وحتى لو انتوا شفتوا ايديا مش فيها اي نسبه زيوت ما شاء الله، حاجه كده روعه. وصفه ناجحه الحمد لله رب العالمين بنسبه 100%. اتمنى تجربوا الوصفه وتقولوا لي رايكم فيها بمنتهى الصراحه، منتظره ارائكم في التعليقات ان شاء الله. ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك والانتساب في قناه طبخه اسماء. القاكم على خير والسلام عليكم.